الناس، مرحبا بكم في جوهرة الغرب تلمسان. اليوم vlog وهران. تفضلوا معايا. سلام البنات، عاود وليت معكم باش نوريكم المشتريات اللي شريت من ال Palais d'Or وارديس كي مشينا لوهران. نبدا بهذا ال shop شباب بزاف، دوك تشوفوه معايا في les vidéos. هذا باش نعمل فيه chocolat chaud، شريته 63000. هذا حتى هو من Palais d'Or، shop avec paille، فيه ال motif هذا كاكتوس، حتى تشوفوه معايا في la vidéo. هادو كامل مشتريات تاع اليوتيوب هاد المرة. هذا شريتو 23000 من Palais d'Or، كانوا les prix promotionnels وكان كاين ال solde. هذا حتى هو شريتو ب 55000، دوك تشوفوه معايا في الفيديو. عجبوني هاد les petits ramequins، هادو شريتهم من رمضان. هنا في تلمسان كانوا 25000 وانا شريتهم ب 15000 وحده، شريت 8. هادي la petite bouteille شابه بزاف تاع الزيت، هادي شريتها 25000. هاد les sets de table شابين بزاف، شريتهم الى 23000. نشوف 30000 هادو شريتهم، شريت 6 5 راهم عندي هناك في la table. هادو كانوا خاصيني، شريتهم حتى هما رمضان، شريتو 35000 الواحد. هادو les paniers à pain عجبوني بزاف. هاد ال soupe حتى هو كان خاصني، هذا شريتو 35000، عجبني بزاف، جا cute. واللي عجبني بزاف اللي كنت نفتش عليه هو هاد ال moule تاع البيركس، هذا يتحط في ال four en même temps كي طيبو يبقى لك تغطيه وتخبيه في الفريغو. عجبني بزاف. هذا شوية غالي، هذا شريتو 220 mille. شوف كي شباب، جا عريض وكبير يليق. شباب بزاف، عجبني. هذا تانيك من Palais d'Or. وشريت هذا. هذا بنتي عجبها تاع اليوتيوب. هذا كان promotion 20 mille، خاطر كان خاصو هنا لان نعملو باش يتعلق. هذا كان promotion. ومن ارديس شريت ماشي صوالح بزاف. عجبتني هذه شحال وانا نفتش عليها انا في تلمسان. هذه باش كي تعمل كاران ولا تعمل les crêpes ولا باش تعاود ولا الخبز باش تغطيه وتخليه يريح. عجبتني بزاف هذه. Je crois شريتها 25 mille. هذه elle est très pratique، عجبتني. وهذا كانوا ولادي حبوه. هذا je sais pas شحال شريتو، 56 mille. هذا 56 mille، quand même il est cher، بصح vrai silicone شباب. وشرينا ال papier sopalin، هذا كان promotionnel، يوصل les fritures ومع هذا يوصل في رمضان، المشتريات تاع رمضان. وشرينا صوالح الماكلة ما نقدوش نوريوهم. هذه هي la vidéo تاع اليوم البنات، نتمنى تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساونيش ب les likes ودعموا القناة و la prochaine ان شاء الله. Au revoir.